يا جماعة، أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم شايفين وبارك على قوام؟ سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هاي مفتول بيعمل يمكن فترة طويلة ما عملناش آخر فيديو صورنا لكم إياه بالمفتول، بس الجمعة حبيت اللي فاتت. أفرجيكم. لا زمان، الجمعة اللي قبل اللي فاتت. وهاي عملوا برغل وطحين، وهاي فضل، وهاي فضل بيساعد فضل، بدوش إلا يساعد أبوه فضل. أيوه فضل بنزل من تمام، الكرباج يخلف يا عليك. جماعة. يلا خذها هات لها بيد. ايوه عشان نروح نحطه على ما تغلي المية لسه غلتش. ماشي بس حطيه هاك. المفتول ايوه طبعا بده نبخره على النار بس تغلي اللحمة او الدجاج. كالعادة على الحطب يا جماعة بنشتغل. دنيا شوب. هيو هيها هيها. هذا حبش يا جماعة، يمكن لنا فترة طويلة خفت النار على زمان، يمكن أكتر من فترة طويلة ما جبناش لا دجاج ولا حبش، فشفناه رخيص، شفناه رخيص في السوق فجبناه. علية النار يا جماعة مع الريح، الله وين ما نتجه بنلاقي نار. شايف النار كيف بتهب؟ هاي شغلنا على النار رجع يا جماعة. هلو هلو فضل. لقيت بدنا نحطه يهبل وبدنا نعمل له ايش اللي بسموها الدقة. يهبلوا يهبلوه يما فضل، خذي يهبلوه يعني هبل. فضل والله غريب فضل. خذي وين جاي عندنا لا تنحرقي. فترة يا جماعة ما جبناش الخضرة لأنها غالية وكانت مفقودة. البصل طبعا الكيلو ب10 شيكل بصل. البندورة في ناس بطلبوا فيها 12، في ناس بطلبوا فيها 10. أنا جبتها 10. شايفين ما أحلى زي التفاح. هذا للمفتول واللي بزيد مع أي أكل بياكله الواحد. وقية فلفل الأخضر يا جماعة برضو غالي، كنا زمان نزرع الفلفل الأخضر. الوقية ب6 شيكل، كانت أغلى من هيك. بصل؟ هذا بس بندورة؟ الأغراض بصل المفتول. بندورة وإيد. والحبش ب45 شيكل الكيلو، ب20 وثلاث طلعوا أصابع، ب45. إنه يمكن فترة ما جبناش الأفاضل فيش دجاج، بصل فقلنا نطعميه حاجة. بصل وبندورة وفلفل وقتين. فضل جبنا له مشتريات أكل من هنا امبارح، شوكولاتات بحدود 15 شيكل جبنا له، لأنه حرام لفترة ما جبتلوش. شرب إشي مع النسكافيه. وهذه ذرة من ذرة المقرمشات يا جماعة، بعرفش إيش اسمها. هدول بس لحالهن مع اللي أكلهن امبارح ب20 شيكل، إيش ب3 وإيش ب2 شيكل، وعلى حسب النوعية والزكاوة. فحاجة حاجة بنجيب. إيش بدنا نسوي شايفين يا جماعة؟ السائل؟ واشتريت هذا يا جماعة، هو بقولوا للمكسرات زي شكل ورق الشجرة، بس أنا قلت بحط فيه بندورة لفضل، زعتر، جبنة، إشي بعرفش بنفع ولا لا يا جماعة. هي لسه العجة فيه، جبته من السوق. هذا ب10 شيكل، كان زمان ب5 شيكل. طبعا مختلف، فلقيت كل شي مختلف عنا. هذا جابها للبطاطا لما يكون طينة فيها البطاطا أو إشي، أو لما بنعمل أي بنجر أو أي شيء، هو للبطاطا جابها. هيها ننظف فيها البطاطا، حلوة يعني بدل ما يقعد بإيده الواحد. وهذا وهي خضرتنا البسيطة، وهي صحتنا البسيط. مش عارف عجبني لأنه قزاز بنفعش يا جماعة في الخيمة نجيب حاجات، لأنه أصلا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شو نسوي، هاي حياتنا. اوعك يا فاضل، ابعد يما ابعد. شايفين البسة قد ما نبعدها عشان ما تنحرقش، شمت الزنخ. ابعدي بس، بديش تنحرق البس. اطلع بس بس بس، اطلعي بس بس بس. امسكها يا فاضل ودي، حرام لا تنحرق في النار. روح. شمت الزنخ يا جماعة، اجت تجري 5 مرات، 5 مرات اقيمها يا جماعة عشان ما ينحرقنش، حرام. شايفين النار طلعت، والخشب غالي غالي غالي، اشتريناه غالي الخشب، واضطرينا نحط معاه خيش يا جماعة. وإيش أواعي بدناش إياها، خليه هذا سحاب كويس بس عشان يسلك الموضوع. والله أنا تعبت من قصص النار، بس إيش نسوي، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. غير الشحابير، لا تنحرق يا ماما، روح خلاص. حارق. اختصرنا من الفيديو يا جماعة لأنه نزلنا قبل هيك هاليخنية بياخد البذر اللي زرعنا منه يا جماعة. الياقطين، هاي الياقطين اللي بيعرفوش الياقطين، أو هاي الياقطين، مش عارفة دولة تانية إيش. تبع القرع العسل في إخوتنا في مصر. تحية لأهل مصر ولجميع الدول العربية والإسلامية، كل التحية. وبندورة وبصل كمان حتاخد هي. وهي يا جماعة البذر اللي استخلصناه، هيا بنشفه. كم يوم بتنشفوا البذر؟ يوم بس بنشفه، بعدين بزرعوا في التربة. في ناس بزرعوا واقفة الحبة، وفي ناس هيك نايمة، يعني واقفة هيك بزرعوها وهي وقوف، وفي بنيموها الحبة. في الأخير يعني كلها بتعطي نفس الإشي. هايو حفرجيكم قديش كده يا جماعة. هايو شايفين قديش هذا ايش يقطين من الدور اللي فات لما عملنا مرة. هذا كله بقيمه الشتلات وبزرعهن في قواوير لحالهن، بس هو زرع البذور في التنكة. وهيكم شايفين بده يصير ينسخ جزء جزء ويزرعهن. شايفين ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذا كل مالها بترعرع ما شاء الله، فرجيتكم اياها. هايو زي هيك بصير يا جماعة، هذا نفس اللي بصير القرع. هايو ما شاء الله ماشي. هايو وهاي كمان دفع عمل وأعطى الجيران يا جماعة، هاي أعطاهم. وهي صغيرة طلعت وحدة أفوكاتو صغيرة، هيها وهيها. شايفين لما شافوها صاروا كل بدهم ياخذوا منها. قلنا لما تكبر شوية يعني، بس ما شاء الله. هاي هذه لسه طيئة. هايكو شايفة كله هذا حيعطي إذا له يعني نصيب. كله هذا برضو بقيم واحدة واحدة. هايو إلى 4 أيام المية ما جاتش. هاي كمان واحدة يا جماعة. وبرضو هاي الزيتون بدأت تطلع. الزيتونة كانت إيش بطيء نموها، لكن هاي بدأت تطلع. هاي شايف كبر هذه الياقطين، شايفين كبر هذا يا جماعة. وهذا كبر كبر بصير إيش بحبلة هيك، بحبل بحطوا ممكن خشبة أو عودة وبحبل بيعملوه. شايفين الكمية ما شاء الله أعطت قديش، لسه بده يزرع هذا. والعطرة شوفوا وردتها محلاها العطرة يا جماعة. وهذا الفلفل لسه في البداية، فرجيتكم يا الدولفات. هاي هذه صغيرة، هاي ما أصغر حجمها، لكن طلع هذا كيف سبحان الله. وهي مفتولنا يا جماعة جاهز صار. تفضلوا تفضلوا معانا. شايفين من الصبح، من ساعات بعد الظهر يمكن كنت جابها الصبح الأغراض. وهي الحبشات الحمد لله. طبعا دول المفتول بحمروه النش، وفي بيحبوا يحمروه. تفضلوا معانا. وهي يا جماعة اليخنية، البندورة والبصل وحمص، وحطينا من الحبش ايدين الحبش في قلب اليخنية، وحطينا صلصة كمان وماجي وقطع بندورة. انتوا عارفين يمكن صورناها الدور اللي فات، بس حبيت افرجيكم. والله معاناة من الصبح ما قعدت، رحت على السوق واشتريت اغراض، لأنه ابو فضل هيك تعبان شوية عيان، شكله مفلوز كله ورا بعض بفلوزه. وهاي الحبش يا جماعة شايفين طول لما استوى. ايش بدنا نسوي؟ اخذنا تنتين جزء منهن كبير حطيناهن مع اليخنية يتطعموا. الحمد لله على هالنعمة. بس اخذت والله كمية حطب كتير وغالي الحطب، بس عشان نفسه الفضل في هالمفتول. الحمد لله على كل حال. ايش بدنا نسوي؟ متعب، كان شاق ومتعب والله.